Salam alaikum les amigos. Hello les amigos, est-ce que ça va, est-ce que vous allez bien? لا انا اللي خسرت داك ايلاينر. وي بختي ببوش ما تببوش وحق الله كان غيطلع واعر. انا كاين دابا صافي راني قديت وغيجي دابا كنتي كتصاوبي في الايلاينر وانا نقول ببوش وهو يخسر. وي وعلاش زعما ما فهمتش؟ فهميني كيفاش؟ حيتاش ما نعرفش ما ديكونسونطري. ولكن بالنسبه انا كنهضر علاش بالضبط ديكونسونطريت في ببوش. تشيتي الببوش؟ دوك بغيتي الببوش. واش بان لك شي طياره دابا لمراكش؟ نمشيو لجامع الفنان ناكلو ببوش ونرجعو. Hi, il a ouvert le vlog bien. Il est لاباس عليكم. صافا عتولي واحد الجوج شحال خايب ولكن غادي نخرجوا غنمشيو لماما اختي ندورو في السونتر فيل. شي ترو كونطونط فراسكم. دابا سيمانه ويومين سيمانه و3 ايام وانا في مونريال مازال ما مشيتش للسونتر فيل. مازال ما شفتوش كيفاش داير. دونك سي ميدي ايسي بريزون غيديني. نقولوا غادي يقولوا هذا ما تيخرجش نو راكم شفتوا اصلا في الفلوغ فين كنا كنمشيو كانت لا بريوريتي هي الدار. اي دايوغ تادا بانت لكم الدار تبدلات بنوريكم تو تالو رابيدمون مي اون ا بري لو كانابي. غندير هذاك الشيء غنديرو وانا ري تنتقد كلشي غندير اون فيديو روم تور سور ما شين برينسيبال. مي فوالا هذا لو صالون شنو كيعطي pour l'instant et c'est canon de chez canon. mais مازال خاصني دي بتي تروك. بغيت نزيد دي كوسان اي تو بنزيد دي بتي توش دو بلو حيت كيما قلت لكم باغا ندير بلو فايبس في ما ميزون. دوقنا خويا اسمح لي. بون الحاجه الوحيده اللي دوقك هي هادي اختنا هادي اللي واقفه هنايا. داكشي الاخر كاملين ولا ديسيدي ادو ما تبقاش تقول هكا. هذيك لا لامب الوحيده اللي جيتي با داكور باش ياخدها ولكن فينالمون خدا عجباتو وصراحه والله الا جات زوينه. الا بيان في لابون مي تما غنحيدها باش نديرو لو سابان. تعيبيش ليا بولتي غنحيدها ليه ايوا المهم يلا حنا اون باس بريباري ونخرجوا. جو ريبرون. انا متبان وهايله. حنا دابا في الكراج كما كتشوفوا هذا الشيء هذا. شوفوا المهم شي دابا الكراج هايله صافا طرانكيل. الا مرضت ترى بسبب هذا البرد. قالت لي ما كاينش البرد. شوفوا شنو لبست. شوفوا شنو 1 دوغري راه الصاد في مونريال. دوك انا لابس بحال هكا وغادي نشوفوا واش غادي يجيني البرد ولا لا. ديري الفلوق ديري سقيتي عليا راه زينه الميرابيل. واحد المدينه سميتها ميرابيل. سي اون فيل مدينه تاع شوبينغ اون فيت. مدينه فيها غير لي زاوتليت غير لي ديبو ديال لي ماغازان داكشي. اكزاكتومون واحد البرد. المهم انا في الموت ديال الجوع. عرفتوني لا ريلاسيون ديالي مع الماكله. يفوك جو مانج. عرفتو راه الكز البرد موازن والريح بارد ومهدي. فين جايبني سونتر كوميرسيال اون بلان اير. مزيانه صاحبي. عرفتو تقول الشميشه والجو زوين. ادابطي دغيا كسكس. مي انا دينا خويا غير ناكل بيضه في الموت ديال الجوع. جي انفي نسوشي لا فيغيتي ولا ديتاليان. يلا حنا نمشيو واش اسباس ريستو. يلا فين اسباس ريستو. وراهم اسباس ريستو. نمشيو لاسباس ريستو. شحال ما لبس زوين ينعلبوا البرد. داري يزيد شوف فوالا كاينين اللي هو كاينه كويزين ليبانيز. بون جينا لبلاصه القص صراحه شويه ان بو ديسو. يا ان تروك تاع لي ووك. يا كويزين ليبانيز. يا ان شينوا. كاين واحد تاع لي بيتزا واحد تاع لي برجر. انا بيتزا شي با بيتزا. انا بغيت ناخذ كوزين ليباني. اجي نشوفوا شنو شي شاورمات. هذا ما تقدش فيه. انا كنت باغا نسول شي لا فيغيتي مي اون با سي ديسفون. صعب ما كاينش. بوتين زوكيز. ناخذها ندوقو. نديرو اون دوزيام ديغوستاسيون دو بوتين هنا في الفلوغ. يلا سير ناخذ بوتين زوكيز. انا ناخذ شاورما سبيسيال. اجي نشوف واش تاك توك.
انا بخي مانجي شو ميدي غيا عرفتي ما تيتسناش كي جاتك ذقت الخبز هي الخبز ذقت الخبز ماشي فوالا بلي سي تري زوينه فريمون سي تري اغريابل سي تري كنديان ان فيت. وشوفوا هنايا عندهم واحد الاختراع زوين بور الناس اللي بحالي. المهم انا كنت صراحه مدمنه على كوكا في دي زاني كو جو لو سوي بلو. كوك جات بزيرو كالوري ما عندناش في المغرب ما كايناش والله ما كاينه كوك جات. قولوا لي في لي كومونتير واش كاينه ما يدير فيها زيرو كالوري جور فوالا. وبقيت تيقيهم لا دخلت قريت عليها في انترنت وحقله ودخلت في فيديو في يوتيوب باش نتاكد كيفاش كوكا بزيرو كالوري. جو سي با سكي دودون مي المهم هذا ماشي يكون داك بوبليسيتي الكوكا. شنو زعما تكون فيها ستيفيا لا ستيفيا تاهي راسي كالوري بيان مونجي بحال سبايدر مان تمشي تسقط الحياه. مي كيهضر مع اختي كنا نتلاقاو بهم ساعه ما كتبتش. وشوفي دابا راه اليوم انا غادي نبدا كنقلب لكم نقلب لك شويه على دوك لي زابارت ماشي. قولها واش ما تخرجش معنا ندورو توطال نشوفوا داكشي كاملين. قولها واش ما تخرجش معنا ندورو توطال في السونط بيان. هي خونا هذا اللي ناعس. نقول لك شي سيمانه ما ناس اش كان ناعس كنت باغا نصوروا لكم ويقفز انا قلت صافي خونا فعلا لا هو يجي يجيك وعاود الناس. انا بنادم عالم ما غادي ندخل مايكل كورس وانا ما كنحملش هاد لا مارك ولكن غندخل غير نشوف هاد لي بوت باسكو اختي خدات من عندهم واحد لي بوت زوينين. انا جيم با لي ساك مايكل كورس داكشي ما غندخل نشوف عندهم دوك لي بوت. ايوا ليتس جو. ماش ليا لي بوت حتى لي دودون عندهم زوينين. بونجور دخلنا الكوتش. انا سي ما مارك بريفيري ديال لي ساك عجبني هاد لو فيغ نوري لكم فيغ ايمرود كيحمق ومعدخل اش قالوا لينا تموتوا معدخلت المغازه جانا فوندور عطانا واحد الورقه قالنا ايكوتي اليوم عندكم ناقص 70% في كل شيء وعندكم ناقص 20% زايده في لي ووليت. يعني هاد لو ساك اللي عجبني اللي داير $400 زيد لي ناقص 70% باغي يبقى بكو دال ان فيت باغي يبقى ب100 وشي حاجه انكرويابل. تومي هاي الفيجر. بون خصكم تعرفوا واحد الحاجه هنا كتجيو تشريو تومي كالفين كلين غيس كوتش حتى كتشريو دي زارا فيكو عندهم هنايا هاد لي غراند مارك با شير كتشريو زارا اجيو لتومي مثلا. مي حنا في المغرب تومي هنا غاليه زعما ما غاديش تمشي دير شوبينغ ديالك ترونكيل تشري ما شحال الرام تاع لي بياس من تومي وتخرج ما يمكنش. كتمشي لزارا كتمشي لبيرشكا هنا سي لي ميم بري. شوفوا هاد لا دودو شحال لي بال ديما هاهم هادي بدا كاين الاحمر والصفر. ناس بريفير لو روج هاد لو جون جاني تخو مشاشة هاد ولا هاد لو بلو هذا ما عنديش حاجه مشاشة. انا دابا عجبني هاد لو بلو هذا اللي فيه لو جون. لا دابا قربت ليه ما عجبنيش بزاف. لبسوه نشوفو كيف يجي معايا. ولكن خذ لو روج اوسي خذ لو روج اوسي خذي لي عرفتو بدات واحد الشتا ما نقولش لكم انا عندي القبو مادي مع تصيد ما شدودو نشوش لابس. هلا ماي نيم از توماس شيلبي. بوغ الناس اللي كيتفرجوا في بيكي بلايندرز غادي يفهموا اشنو قال. المهم حنا دابا صافي غادي نمشيو للطوموبيل. مهدي دار لي زاشا ديالو ويلي فين مشى كنقول لهم ويلي فين مشى تيدخل الدار وهاد الكلب مخشي دار لي ميدير قص قالوا لي حدا مالي وانا نحسب والله الا برا ناري. يلا نخرجوا للشتا عاوتاني. هذوك الصغيورين هما اللي فيهم الفريح. ناري اللي هذا انت خيمو ناري ونوريكم. ياك باش نضربو احسن زلقه ما شفناش كاع تلقى تلقى فيه لي كابيسون بركه. هاي هلو ادخل الدار ديالهم اول ها والله مشتريات والله العظيم صافي بحال زعما هادي شي مشتريات جوج ديال اللعيبه جوج ديال الكاسات لي بركه الشوبينغ ولكن الله الكابيشون زوين دابا نوريه لكم. تندخل لقينا دي بروموشن حتى ناقص 70 ناقص 60. يلا واحد جوج ثلاثه عرفتو
راه شداتنا فريمون لافيرس، راه شتا كثيره بزاف ما تيبان لينا والو في الطريق، ملي غنجي حتى ب 40 وما عجباش تالمون ما تيبان والو، الشتا مزيده بزاف بالصبر جو روندي كونط. المهم يلاه يوصلنا على خير وصافي. دونك جينا نتغداو باسكو نهار السبت بون انا اوجوردي سي ميركودي، دونك نهار السبت ان شاء الله دايره عراضه عندي في الدار، عندنا في الدار انا والسي مهدي باسكو جي برومي لما بيل سور وماما اختي وداكشي، قلت لهم ما تجيوش عندي حتى نقاد الدار، وين فوا غادي نقاد الدار جو جو لا موبلي وداكشي. كنتي كتشوفوا الفيديو ديال خالي غيفهمنا اش كنقولوا. قلت لهم اون فوا نقاد الدار غادي ندير لكم عراضه، نديكو عرض عليهم الغدا نهار السبت. الكاميرا كدورها كتشوف لا بالعكس راه كتشوف فينا بجوج. دابا الناس تيقولوا هادي شحال كيتناقروا، ولكن الكير راه مزيان وهادي كيقوي. ناري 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 خصنا نعاودوا لكم واحد الحاجه. ناري ناري تنديروا على فيديو، تنديروا على تقدر كاع تكون خرجت ديك لا فيديو قبل ما تخرجت الفيديوهات، ولكن سي دوماج ما فلوغيناش ليكم ديك داك تناقرنا واحد التناقيره شويه اركور، تناقرنا المهم بور فو تيزي ان بو وما تعرفوا تكون. المهم انا كنت غنمشي للحبس، المهم ديك انا نمشي للحبس الا التناقيره تناقرنا انا وياه سي. المهم تنعاودوا لكم ولا عندي لكم فيديو سور ماشين انايا. المهم انتم في راسكم to be continued. يلا انا غادي نتغدى. شنو هذا هو اللي كيديروا في كوكا لايت؟ لا لا شكتو كان ولي جا ليك الربيع قلت لي راه ندوم الربيع لازم معدنوس وداكشي اللي باكوليه. انفستيغاسيون صافا قال لك والو ما دير اليوم يشوفوا في اكتيفيا فواش حلال ولا لي بات. حقيقة اكتيفيا لي بات عندنا حقيقة اكتيفيا في كندا. يلا سير واش حلال ولا حرام؟ ناري نافخت كاع بنادم كيحلل يحرم اللي يبغى. المهم انا بديت كنتغدى كاع داكشي اللي خصني بوغ العراضه. المهم غندير لهم واحد المنيو زوين، تسناو تراقبوا الفلوق ديال نهار السبت. المهم ديال انا غيكون عندي السبت، نتوما ما عرفتش من نهار غيكون عندكم. مي فوالا حنا كنتغدا خصنا ميدي لي بواسون، نمشي لدوار نشري لي بواسون. ميدي قال لك والو اليوم يشوف اكتيفيا ما واش لا اكتيفيا. جوج جاتك النفس على اكتيفيا نتايا؟ جاتك النفس على اكتيفيا؟ لا خصني نعرف كتاخذ انت فاني هايا. خصني نعرف واش حلال ولا حرام. ماشي حرام زعما غير واش فيها لا جيلاتين دو بور و با ما راه ما حرامش. كيفاش هذا جيلاتين دو بور؟ اوكي تسمى لي زانغريديون انغريدينت ها هما شنو؟ فوالا انغريديون. الوغ لي كريمي صوري مزيان باش ما يقولوش الناس بلي كنكذب. تخي بور او اميدون ماي جيلاتين صافي ماشي جيلاتين دو بور. ولا راه باينه سي لا جيلاتين دو بور سي با لا فاش تكون لا جيلاتين فيجيتال كيكتبوها. لا راه بالعكس راه بالعكس. اغوم ناتوريل Vous avez raison. با نو سي لا انا كنفتح حوار على ميدي فاش كتكون دو فيجيتال كيكتبوها. انا كنفتح حوار حيت الجيلاتين دو بور ناري لا ولد ناري. انت صافي تقديتي داكشي ديالك دابا انت غتجي الكاميرا وغادي تبيني انايا باش نورينا شنو نتغدى انا. شنو تقدر عاد دابا واش شد الكاميرا بوحدك علاش نشدها لك انا؟ نوريك كيفاش انت شتيني غادي دابا هذا واش من نيتو. دابا انا كاع هكا ما نجي ميدار غنهز الكاميرا ونبقى تابعاه. خلصني اخويا خلصني يوتيوب بوني. ها انتوما شهدتو قال لك خلصني حنا شنو واش عيطيك تصوري الكاميرا عندك ولا دوري ولا ماشي هكا نوريك كيفاش. ما بغيتش اخويا عافاك وحده قال لك نحسب راسي يوتيوبر. يلا سير راسي يوتيوبر انت يلا غير ما كيتباني حد بالكاميرا. يلا اجيو معايا. يلا هذا غير ما يسحب له راسو. خويا سير خدم عندك فيديوهات انت يا خويا يتبعك. انت تقال داك الشيك دير لك شيك شيك كاع هادي. سير جيب ليا كارت كادو سي فوغ $1000. مازال ما ساليتش ملي تقضي في راسك دابا تو ميرد وحق الله كيفاش تي ما با ليسي نكمل يلا اجي غادي نشري حاجه وحده. ناري غيبقى يدور بيا هذا. وشوفوا كيعطيني انا نجر. الكالونطري الكالونطري ما شفناه حنايا لا قبل الزواج لا مورا الزواج. قول بابا الا كتشوف هاد الفلوغ انا بان لي هاد المونستر هادي بابا كان عزيز عليه ريد بول. انا حيتاش مستيلي ونبوكسو دابا اش تاخدها مي كان بيجون. انا شو ان بيجون ما عنديش باغا. او ماي جاد يلا صافي خدام نمشي نكمل التقضيه ديالي. وتقدر تجر هادشي دير شي الكالونطري. لا ويلي هادشي ما ديرش في الفلوغ. يلا قطعي دابا الفلوغ. غندير هادشي في الفلوغ. يلا قطعي الزاليه هادشي كدير ليا
شوف جايه عندي كدير ليا انا جالس كنتفرج فهمتي جالس كنشوف التليفون هي كدير ليا زعما شنو بغيت نشري هادي واحده ولا ناخذ صابان شحال 34 دولار 100 100 100 اورنمون ديجا خديت سبويلي خديت ديجا هاد اللون خديتو ça va faire trop joli بالدوري aussi يلا بحال خذوا ليا فوت بوت خذوه ليا بقى صنيه واش ناخذ هذا شو انا كنقول لي ناخذ لي زورنمون دو سابان كيك شوز دامبورطون $5 يفو با ويمشي ناخذ واش شحال وجاب لي هذا بابا نويل ب $24 قال لي ناخذو نديرو في الديكور لا كذا سخون الله سخون تخرج به تمشي به الخدمه تخرج به ترانكيل زعما في شكل ديال فوت بوت ما جاش فو لي زورنمون تاع بصح فريمون سي امبورطون لي زورنمون تاع صافا انا شوف اون بلوس تقاداو $5 ورايا رانا عندهم شوف alors déjà شريت انا دي بول في لارجونتي وفي البلون خاصني دابا دي توش دو دوري ما بغيت ندير السابان في البلون ولارجونتي والدوري هاد العام سي لي كولور كو جو فير وفي دي تروك سامباتيك شوف بحال دابا هاد لي بول نقلب لا كاميرا نوريكم شحال زوينين هاد الكبار هادو تما واعرين هادو عندكم هادو ها هما موان شير كو 34 فراسك لقيت شو هادو ب $9 $9 هاد الكبار هادو تما شحال زوينين ناخذ منهم quoi frérot on n'a même pas de sapin oui mais on va racheter le sapin t'inquiète don't worry que je vais aller le prendre hein. دابا خديت l'argent خديت الدوري باقي on va acheter le sapin on va acheter des décorations de sapin tu as tout acheté toi oui pas possible là oui oh شوف هذا شحال بوكس ها نتوما خصنا لي طوال ديال السابان ستيلي هاد خونا بالله شوف لي طوال شحال واعره والله يتم ستيلي دابا هذا عجبك ولا ما عجبكش هذا الشيء لا ماشي ما عجبتنيش مزيانه ولكن هذا شوف هذا الدبيره كتشعل واش غندير بها انا دابا باش يفيدني هذا نبقى نهضر معاه انا بالليل في شركه نعسينتي نعسينتي دغيا وكتخلي لي بوحدي ما غيدفعوا عليك حتى سي جولي شي هادو دابا كيتحطوا في لو صالون كتاخذ صغيره وحده كبيره وكتحطوا ماركه ديكور يلا كاس عاديه يلا كاس عاديه لا بغيت نبيب اي ونت تو بيب واش عندك 6 سنين واش عندك 6 سنين كيفاش هي j'adore انا بساله كنبغي ندوز انا بحال شي بنيه عندها 5 سنين صافي فرحتي والله فرحتي بالسابان ديالك صافي فرحت يلا بالصحه اي فوالا انتوما تقدروا تصوروا شحال جو سوي كونطونط فينالمون عرفتوا راك غادي نعواج المهدي باش ناخذ السامبان فينالمون خديتو اي ها هو ايلي مانيفيك عرفتوا راه فيه واقيلا شي 2 متر ديال الطول ايلي انورم فينالمون درتو هنايا بون مازال هادشي غادي نقادو فوالا ودا شد بلاصتو شريت لي اوسي لو طابي ديالو بحال المهم دابا تشوفوه باش ما يبقاوش يبانو لي بيي ودابا جو في كومونسي ا ديكوري فراسكو ما خليت كلشي كنت ناويه ندير حتى حاجه كي ندخل للدار جي تو ليسي جي كومونسي غير بالسابان الحاجه الوحيده اللي درت هي رتبت الطق ديالي خديت في الثلاجه وجيت نيشان اتاكيت السابان درت هدايا ريد بول باش ما نعياش باسكو انا كانت بكري وها هادو لي بول جو في كومونسي نتسنى غير ما تيجي باسكو جي فريمون انفي سي ان ريتويل دو ديكوري السابان ا دو دونك نتسناه راه هبط غير يجي من تروك من تحت من الطوموبيل و on va commencer à décorer le sapin. Je vous ai un peu laissé tomber. Alors, شنو درنا جمعنا انا ومهدي الدار جمعنا الروينه باسكو كانت فريمون روينه مهدي هذا كاس كيلعب جيم كيلعب لول نوريكم شوفوا الدار كي ولات بدلنا حقه لا صاله مونجي بدلنا قلبناها ماشي قلبنا غير كحلناها درنا لو سامبا هنايا مهدي دارو ظهرو اي موا اوسي قص لاينر ما عرفتش واش سافو الفيفو اوسي او با مي جو انا باش كنكون واقفه بحال دابا الماعن كيقتلوني في ظهري في لو با دو دو كيقتلني بالحريق باسكو كنبقى واقفه بحال حتى انت قولوا لنا كومونتير واش نتوما انا سا مو تو لو دو كاش ما عمري ما سمعتي واحد كيتشكى فعلا الماعن مي بون مهدي هذا كيلعب لول
نوريكم وحقا لو سابان تاع دو ما عاد نديروه باسكو جي انفي كومام دو فيلمي كيفاش نقادو لي بتيت بول اي تو اي ما كيبان والو باسكو راكم عارفين في لابارت اون اون لوميير تاميزي ما كيبانش غران شوز زي با دي رينغ لايت دونك نورمالمون دوما كاينه الشميشه دونك غيكون الضو مزيان في الدار. Je vous montrerai ça et غنوريكم je pense que ce sera un autre vlog carrément ماشي هذا. ايوا صافي هذا الكنابي مازال هذا غنزيد ليه غنزيد ليه ان بلاد اون فورور هنا غير لقيتهم غير ما لقيتش اللون اللي انا باغا بلو فيغ او بوغ ريستي دون لي طون اللي انا باغا ندير في الدار. ولي كوسان هادو غير بويض عادي شريتهم البارح من وينرز. وينرز سي واحد الماغازان عندنا هنايا بحال داك تاع بري مارك ان بو. المهم هو كيبيع كلشي كيبيع حتى الالكترونيك كيف عنده لي كوسان خديتهم عند وين سكوت سكريني والله لا عرفتي الصحه الله عرفتي الصحه. المهم هادي اللعبه ديالو عاد ناخذ لهم لي اوس دو كوسان ايوا صافي. وجمعت الدار حنا كانت روينه الكحله وهذه حقا جو فولي با مونطري من وينرز خديت اون كورون فوالا. الوغ هادي نورمالمون راه كتشعل بالضو ما فيها هكا الضواء ولكن مكلخين وحق الله دايرينها بالبريز. هادو سون دي كورون كيتعلقوا في الباب كيتعلقوا في الحيط شكون هاد المكلخ هذا اللي داير ليها البريز كيحسهم يديروه بلي بيل مي بون سبا غاف نقدر نشري انايا اون غيرلاند لومينوز كتخدم بلي بيل وندورها لا مي كانون وصافي. حنا بشويه كنديرو كريسماس فايبس في الدار. الكوزينه انا جمعتها كانت هي كتشطح بون نتوما غيبان لكم كرتونات السابان جي تو رونجي فركت كلشي هكا كتشعل. الكوزينه كانت فريمون ان كارناج ما عرفتش شفتو جي بتيت كوزين دغيا كترون اي اون بليس دو سا اليوم الصباح في العماره كانوا دايرين لي طرافو دونك كانوا قاطعين الضو كانوا قاطعين اشنو الضو لعيبه واعره كانوا قاطعين الماء ديجا بعدا هاد هير شيز هذا هو تاع داك الشوكولا بلون ناري كيتباع في المغرب ديجا واعر مطرطق كيتباع في المغرب بنين بزاف. دابا خديت الدانون ديالو ناري يلا دوق وقول لي. Alors, comment tu trouves? C'est bon? C'est bon مزيان. عرفتي كنبان انا كل ما كدوز ناكل هادشي كاين لا عيلتي لا والو. لا هو كمان صراحه خصنا نقولوا للناس اش كاين. ديما فريمون راني شحال اللي مشيت لاصال انا قلتها لهم انا في ستوري قلت لهم ايكوتي انا راني مازال توريست هنايا جو سوي اون فاكونس جو مي في بليزير اصلا انا جو مي في بليزير انت تو تفي بليزير دونك ولا فريمون دابا فريمون جو ما كاين لا الصال لونطرينمون ولا والو لكن راه غيجي واحد النهار اللي غنقلب هادشي كامل انا وياك ترانكيل. انا باغا ندخل انا باغا ندير باتيناج ارتيست. بون صافي جو بونس با شو غنصايب شي عشا باسكو ديجا انا مونجي دور راكم شفتو وانا مونجي مع ديك 6 وانا صراحه فياش كاع الجو دونك جالي مو ديماكيي. نوريكم لا روتين وبا نوريكم غير توبو ندير لكم غير une petite mise à jour على شنو كندير لوجهي باسكو هاد لي مات سافا تري بيان. بور ريسيتوي بور الناس اللي كيقولوا لي شنو كديري لوجهك ايتو راه كاينه لا شين برينسيبال ديالي فيها لي روتين كنفسر شنو هي النوع تاع لاكني اللي انا عندي شنو تبات عند الطبيبه شنو عطاتني كاع داكشي اللي عنده علاقه بلا بوتي راه غتلقاوه في ما شين برينسيبال اللي كنخلي لكم اون بار دانفو توجور. دونك صافي نمشي انا جو مديماكي. جوست افون عندي هاد البلاكار ان فيت هذا فيه نورمالمون كندير فيه التقديع عرفتو كان هو واحد البازار. غنوريكم كيفاش قديتو غير بور فو بارطاجي واحد البون بلان في ايكيا. دونك فوالا انا كيفاش قديتو هنا درت تو سكي كانديمان داكشي ديال الشوكولات هذا هنايا تو سكي خبز لي بات بيض داكشي هنايا هي داكشي لي شاط وهنايا درت تو سكي المهم دوك لي غرو تروك بحال الفارينه السكر البصله والماء. وهنايا هذا حتى هو درت الماء باسكو حنا كناخذو هكا قراعي باش كنخرجوهم معنا وحتى هادي كيديو معنا الخدمه. الوغ سكو جو فولي فو بارطاجي سي هاد اللعيبات هادو اللي كيبانوا لكم هنا هادو البنات والله تا واعرين. انا جو فولي كونساي عندكم شي ايكيا حداكم كاين هاد الصغار هادو وكاينين هاد الكبار هادو دايره فيهم انايا الروز لي بات لي كونفليكس السكر وداكشي اي كيمكنوكم ان فيت انه يكون عندكم داكشي رونجي داكشي مستف مزيان وكيبان اون بليس دو سا كياخذ لكم موان دو بلاص. بحال دابا هذا فيه لي سباغيتي مع مدي كيعجبو سباغيتي وتا انا دونك كناخذ بلوس لي سباغيتي على لي زوت بات تما راه 4 الباكيات تاع لي سباغيتي اوليو باش نحطهم وحده فوق وحده سافا مبروندر دو لا بلاص درتهم تما اي سي بلو براتيك وكيبقى داكشي نقيتو. مازال خصني نلقى حل داكشي الاخر ان فيت مازال خصني نزيد بعدا بور ميت لي زوت بات
وصافي كوا. دونك فوالا هنا ومازال خصني نلقى اوسي حل الاطريه باسكو الاطريه بور لانستون دايراها هنا. فوالا ماشي اون فيت راه كاين حل. انا خديت هاد الاباس مي سيتي با اسي دونك غنمشي نزيد منهم من ايكيا. نقدر غداش ان شاء الله نمشي نزيد منهم باش ندير لي زيبيس تندوري، باش ندير الكوري، ندير اللور، باش ندير المهم باش ندير داكشي الاخر اللي باقي. وباقي عندي هنا خنشر الاطريه ماما جابتها لي من المغرب باسكو شوفوا هنايا والله الا كنتو غادي تجيو تسكنوا ولا جيبوا معكم ستوك ديال الاطريه باسكو هنا والله ما كاينه لي داكشي اللي كاين ما فيش المذاق بارد اون فيت. اي فاش كتلقاوها بارده وغاليه دونك ما كاينش ما احسن من الاطريه ديالنا كتكون فريمون لذيذه وفيها المذاق فريمون اطريه حره. جيبوها من المغرب الا كنتو جايين باسكو فريمون هنا غادي ما غاديش كاع طلع لكم ماكله بنينه. ايوا صافي دابا ليتس جو نمشي نديماكيا. هاني خرجت من الدوش فينالمون. جو مي سوي دوشي ماشي غير جو مي سوي ديماكيي سا ما في صحه دو بيان درت ان غوماج اي تو. الوغ فاش جو مي سوي ديماكيي شفت بلي بقى عندي التهاب هنايا يا ان بوطون كي ا ايكلاتي دونك يخلي لي الموفيز تاش مي سي با تري غراف. دونك تحت الدوش كيسكو جي في bon je me suis douchée bien sûr et درت un gommage لوجهي. faut savoir que انا j'étais pas trop gommage mais c'est juste parce que j'avais de l'acné. pour الناس اللي عندهم الحبوب ما ننصحكمش ديروا لي gommage. خذوا بلوس لي gommage physiologiques اللي كيكونوا دي بيلينغ en fait بحال داك سا غارانسيا لو بشيت ماجيك اللي كنت ديما كنوريكم هذاك il est top. pour un gommage quotidien هذا كنستعمل هذا الا غنديرو كل صباح اولا كل ليل. انا بليتو كندير الكوماج بالليل باسكو لا جورني جو مي ماكي كنقول خصني كوماج بور بيان انلفي لي زامبورتي اي تو وباش ما بو تستقبل مزيان لي سوان. دونك بور ان كوماج كوتيديان ديال كل نهار كنستعمل هذا ديال بيوغاش فيه لي غران رقاق وفيه اون كريم تري ليجير كي غوم تري ليجيرمون لا بو اي هذا مدير بور ان يوزاج كوتيديان يعني كل نهار. فاش كنسى باسكو انا الكوماج صراحه سي اون ايتاب كو جو زاب حيتاش يلا دخلتها في ما روتين سي با كيك شوز كو جو فوزي ريغولييرمون. دونك مره كنسى ما كنديروش حتى كنسالي كنقول نسيت ما ندير الكوماج. دونك فاش كتوقع ليا بحال هكا كناخذ ان كوماج توجور دو بور لو فيزاج مي ان بو بلو نقولو فور دي غران ان تو بتي بو بلو قاصحين شي شويه. دونك كندير هذا تاع غلوري. الوغ غلوري سي اون مارك اللي يلاه اكتشفت بون سي با ان بارتناريا باش تعرفوا جي اريتي لي بارتناريا pour l'instant parce que j'ai envie de me recentrer sur moi-même, moins de stress parce que les partenariats c'est beaucoup de stress. ديري هادي حطي هادي في telle heure bref c'est beaucoup de stress et j'ai envie de me recentrer sur moi, me recentrer sur les produits que j'ai déjà et me recentrer sur ma chaîne tout simplement. J'ai arrêté les partenariats donc كاع اللي غنهضر عليك في هاد الايامات ce n'est pas les partenariats باش تعرفوا. Donc la marque Glory c'est un truc c'est une marque en fait que j'ai pu découvrir Cosmétista Fashion Chi. C'est d'ailleurs que vous voulez ça comme le vlog et c'est une marque que j'aime beaucoup. Saraha, de plus en plus je teste les produits, de plus en plus j'apprends à connaître la marque. Bon, ça me prend un peu plus de temps que d'habitude parce que j'ai beaucoup de trucs à tester en même temps, mais pour l'instant Saraha la marque elle est vraiment bien. Donc j'utilise le gommage Hada au sucre. Ouais, alors c'est un gommage qui est fait à base de framboise et de safran, mais si de sucre, pardon, framboise et safran. Et ça a vraiment ouais, vraiment ouais. Là كتقلبوا انا un gommage un peu plus حرش اللي كتبغوا vraiment les gommages حرشين ما ديروش un gommage chaque jour mais ديروا plutôt 2 fois حتى une fois par semaine. خذوا هذا sans aucune hésitation. bien sûr كنغسل وجهي le nettoyant تاع بيوغاش نوري لكم normalement ما كاينلاش parce que vous le connaissez normalement ما نوري لكم quand même. هذا ديال لا مارك بيوغاش. هاد لا مارك كتعجبني بزاف. دخلوا شوفوا mes anciennes vidéos sur la première chaîne vraiment زوين. دونك كنغسل بهذا. alors دابا جا لا روتين ديال ابري لا دوش. الوغ انا كنغسل بالماء سخون جادور الماء طايب في الدوش داكشي علاش ما بو كتحمر شويه كتولي ان بو ايريتي. دونك غادي نجي ندير ليها دابور واحد التونر اللي غادي يجي يهدئها ان تونر كي فونير ابيزي لا بو. لو تونر اللي كنستعمل هو هذا ديال ماريو باديسكو. الوغ ماريو باديسكو حتى هي سي المارك اللي كنحماق عليها وكاينه هنايا سي جينيال اي سي با شير فريمون زوينه بزاف. عندي هادو لي 3 عندي الفيولي والروز والخضر مي جوست ابري لا دوش بور ابيزي لا بو كندير هذا اللي فيه الخزامه ولا كامومي اي هادشي سا ايد ابيزي ما بو يبردها ويهدئها. دابا المهم شفت شعري درت السيروم ديالي اون اتوندون اي تو اي دابا غادي ندوز لو تريتمون ديال وجهي. دونك اشنو كندير دو تروك. كندير ان تريتمون contre on va dire les boutons à l'acné mais دابا حبستو باسكو جي بلو d'acné donc دابا je vais l'appliquer uniquement sur هاد لو بوطون هذا اللي خرج ليا et le traitement anti-tache اللي كندير pour les cicatrices d'acné parce que كاع اللي كتشوفوا c'est juste des cicatrices اللي غندير là les zones à traiter.
d'accord. Donc فاش كان عندي لاكني بزاف كنت كندير نهار لاكني نهار لي سيكاتريس اي جو سويتشي ان فيت بيناتهم. كنت كندير نهار هذا. دابا فيو كو جي بلو داكني مابقيتش كندير لو تريتمون د لاكني وليت كندير ديال لي سيكاتريس مي فوالا. وكندير ديما اون تريتمون لوكال مكنديرش على كاع الوجه انا هكا كندير. دونك بور لو بوطون كندير هادي ديفيرين جو فوز ان اي ديجا بارلي فريمون زوينه. اي انا ما كدير زعما اون رياكسيون ولا باسكو جو سي كو كاين حتى واحد اخر سميتو ايبيديوجيل ولا ما نعرف هذا كيدير بوكو دو رياكسيون اليرجيك للناس. دونك فوالا غنحط على الحبيبات حتى هادي واخا هادي نورمالمون راه برات ولكن غنحط فوقها باسكو باقي شويه اونفلي صافي. غنبقى نقيس بحال هكا تبان لي شي وحده غادي تنوض ولا غادي نحط فوقها دابا ان بوين نوار ولا غنحط فوقو. انا عندي ان بوين نوار فوالا شفتو رابيد. ودابا غادي ناخذ لو سيروم ديالي انتي تاش وغادي نديرو على لي تاش ديالي. دونك لو سيروم انتي تاش اللي كندير هو هذا سي لو سيبيليا دي بيغمونطون رونفورسي. غادي تلقاو اون فيديو في القناه ديالي خاصه غير بهادشي دونك جو نريبوندري بلو عليك او كيسيون. درت لكم اون فيديو تري ديتايي فيها السميه تاع لي برودوي من التحت فيها كلشي. دونك انا بالعاني درت ديك لا فيديو باش مابقاش اشاك فوا نجاوب على لي ميم كيسيون حاجه عندها علاقه بمون تريتمون بشنو كندير لوجهي وبلي ماسك وبالغسول وكاع داكشي غتلقاو ديك لا فيديو وغنحطها لكم تحت بار لانفو. هادي الا تفكرت مي بون غادي تلقاوها في لاشين ديالي برينسيبال. دونك ندير اون نوازيت بحال هكا اوب وغادي نجي ندير كامسا ونماسي شي شويه وغندوز على كاع البلايص ان فيت لي فيهم لي سيكاتريس بلا ما نقيس بيان سور ديك لا كريم ديال لاكني. هوب وليت هاد الايامات جو نوتيليز با بوكو دو كريم بالليل جو سي با بوركوا مي هادشي اللي وليت كندير. ما بقيتش كندير لا كريم هيدراتونط بالليل جو تروف كو ما بو ا ان غران بلو فان. ما عرفتش كنت كنكثر عليها ولا شنو مي دابا صافا ميو ما بو اي صافي. دونك كندير هادشي وكنمشي نعس يقدر كاع الا تطالت وبقيت كندير دي تروك ولا درت ما روتين بكري فاش كنجي نعس كناخذ داك ماريو باديسكو ديال داك لو روز ديال الماء ورد اللي كيجي هيدراتي وكندير تمشي نعس pour rajouter un petit coup d'hydratation. Mais en ce qui concerne les sérums et les crèmes vu que d'abord j'ai des problèmes à traiter هادشي اللي كندير. الصباح بيان سور جيدغات افون ما بو باسكو لي تريتمون بحال هكا كيكونوا قاصحين كينشفوا شويه البشره جيدغات بيان و كندير ليكران ديالي وداكشي جو ماكي نورمالمون و لا بلوبار دو طون مابقيتش دابا كاع كنتماكيا ديجا في لي فلوغ كتشوفوني نو ماكيي باسكو جي فريمون انفي دو ليسي ما بو ريسبيري افون. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا نمشيو نتشيليو جو بونس نتفرج شي شويه بعد نمشي نعس باسكو شي فريمون كاو. Véronica. Mais je ne veux pas te perdre. شوفوا معدتي يطيب هادي 12 الليل. واش هذا هو الطياب 12 الليل انا ما قديتش لا فيغيتي نطيب شي حاجه قلت لي غير عدي دار اوت دوغ وقادت لنا لي فريت درناهم او زيبيس في الفران كيجيو فريمون داجين هادو. حداقه يا سيدي منينا راجل ونص. بون انا غادي نمشي نعس مي غادي نقصروا غادي نعس دوكو اون كلوتور لو فلوغ. جيسبيغ الفيديو تكون عجبتكم اليوم تكونوا ضحكتوا معنا وقصرتوا معنا ما تخرجوش فيها في حياتنا في الكواليس ديال حياتنا سورتو و فوالا شجعونا فريمون لا نوفيل شين خاصها تشجع دونك شجعونا ماكسيموم بارطاجيو في لي جروب بارطاجيو في واتساب بارتو et on fait des bisous parce que j'ai des vidéos j'ai des vidéos c'est vrai. Bon on fait des bisous on se la prochainement bisous bye.